بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. كنا وصلنا في التعليق على الروض المربع إلى قول المصنف رحمه الله: ويقول راكعا سبحان ربي العظيم. تفضل. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: ويقول راكعا سبحان ربي العظيم، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يقولها في ركوعه، رواه مسلم وغيره. والاقتصار عليها أفضل، والواجب مرة، وأدنى الكمال 3، وأعلاه لإمام 10. وقال أحمد: جاء عن الحسن التسبيح التام 7، والوسط 5، وأدناه 3. ثم قال المصنف رحمه الله: ويقول راكعا. هنا إبهام في الحكم. ما حكم هذا القول؟ وجوبا. ويقول يعني وجوبا راكعا سبحان ربي العظيم، لأن هذه الجملة كما تعلمون هي من واجبات الصلاة. ثم استدل على ذلك بقوله: لأنه صلى الله عليه وسلم كان يقولها في ركوعه. وحديث حذيفة في مسلم وعقبة بن عامر يدل على ذلك، لما نزلت فسبح باسم ربك العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اجعلوها في ركوعكم. قال: والاقتصار عليها أفضل. قلنا يعني أفضل من زيادة وبحمده، يعني يقتصر على قوله سبحان ربي العظيم دون لفظة وبحمده. قالوا لأن أكثر الروايات جاءت بدون ذكر هذه اللفظة. والواجب مرة، الواجب الذي يصدق عليه الوجوب هو مرة. قالوا لأنه ورد الأمر بالتسبيح، وأقل ما يمكن أن يكون مرة واحدة. وأدنى الكمال 3. قال لما جاء، طبعا الدليل ما جاء في حديث ابن مسعود: إذا ركع أحدكم فليقل 3 مرات سبحان ربي العظيم وذلك أدناه. قلنا وفي إسناد هذا الحديث مقال. ثم قال: وأعلاه لإمام 10. قالوا لأن أنس رضي الله عنه صلى خلف عمر بن عبد العزيز عندما كان واليا على المدينة، وقال: ما صليت خلف أحد أشبه برسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا الفتى. قالوا: وكان عمر بن عبد العزيز يسبح 10. لما قال المصنف أعلاه لإمام 10، خرج من؟ المأموم والمنفرد. فالمأموم يكون تبعا للإمام، وبالنسبة للمنفرد كم الحد في حق المنفرد؟ وقالوا لا حد له. ولذلك في شروح فقهاء الحنابلة قالوا لا حد لغايته ما لم يخف سهوا. ما لم يخف سهوا يعني ما لم يخشى أن يسهو فيتوقف. وقال في تصحيح الفروع: ذلك بحسب الصلاة، فإن أطال في القيام أطال في الركوع بحسبه، وإن قصر في القيام قصر في الركوع بحسبه. يعني إذا أطلت في القيام تطيل في الركوع وتطيل بالتالي بالتسبيح، وإذا كان القيام قصيرا فيكون أيضا التسبيح قصيرا. فهذان ضابطان ذكرهما فقهاء الحنابلة، أنه لا حد له ما لم يخف سهوا فيكون هذا الضابط، إذا خاف السهو فيتوقف. والضابط الثاني الذي ذكروه بأنه بحسب طول القيام وقصره، فإذا طال القيام أطال في التسبيح في الركوع، وإن قصر في القيام قصر في التسبيح في الركوع. تفضل. ثم يرفع رأسه ويديه لحديث ابن عمر رضي الله عنهما السابق قائلا: إمام ومنفرد سمع الله لمن حمده مرتبا وجوبا، لأنه صلى الله عليه وسلم كان يقول ذلك. قاله في المبدع، ومعنى سمع استجاب. ويقولان بعد قيامهما واعتدالهما. قال ثم يرفع رأسه ويديه. يرفع رأسه ويديه يعني مقارنة يكون أحدها مقارن الآخر. ثم قال لحديث ابن عمر السابق. وحديث ابن عمر تقدم ذكره معنا: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا استفتح الصلاة رفع يديه حتى يحاذي منكبيه، وإذا أراد أن يركع وبعدما يرفع رأسه. ولذلك فقهاء الحنابلة أخذوا بهذه 3 المواضع، وسيأتينا بعد قليل أنهم
يقولون أنه لا يرفع يديه إذا قام من التشهد في المعتمد عندهم، وإن كان في رواية أخرى برفع اليدين. قال ثم يرفع رأسه ويديه لحديث ابن عمر السابق. قال قائلا إمام ومنفرد يقوله أثناء القيام، يقول الإمام والمنفرد أثناء القيام سمع الله لمن حمده، مرتبا ولا مرتبا؟ مرتبا أو مرتبا وجوبا، يعني الترتيب هنا واجب، فلا بد أن يكون بهذه الصيغة سمع الله لمن حمده. قال لأنه صلى الله عليه وسلم كان يقول ذلك، قاله في المبدع ومعنى سمع استجاب. قاله في المبدع قال ماذا؟ يعني هذا الحديث يمكن يستدل به في المبدع وفي غيره. قال ماذا إذا في المبدع؟ أيوة، قال هذه المسألة بجملتها، يعني أن صاحب المبدع ذكر هذه المسألة أن يكون مرتبا واستدل بالحديث وبين أن هذا الحديث يدل على هذه المسألة. طبعا هنا في المذهب مسألة مهمة، وهم أنهم يشترطون أن الرفع يقارن التكبير. الرفع والحركة قالوا لابد أن تكون مقارنة للتكبير، تبتدئ مع الحركة وتنتهي بانتهائها. ولذلك هم يشددون على في مسألة لو أن الإنسان تأخر، فمثلا تجد بعض الأئمة يرفع وإذا صار عند الميكروفون قال سمع الله لمن حمده. واضح؟ هنا فقهاء الحنابلة بعضهم يبطل صلاة من هذا فعله، يوصلونها إلى الإبطال. يقولون تكون اللفظ يكون في الانتقال، يبتدئ مع ابتداء الانتقال وينتهي بانتهاء الانتقال. بعضهم يقول هذا في مشقة، يعني نجلس ندقق ونحسب كذا، فنقول المقصود أن يجتهد الإنسان قدر الاستطاعة ولا يتأخر التأخر للطرف الآخر، يعني التأخر المخل الذي قد يفضي إلى إبطال الصلاة على أحد الأقوال في المسألة. نعم. قرأت هذه ويقولان قال ويقولان بعد قيامهما واعتدالهما ربنا ولك الحمد ملء السماء وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أي حمدا لو كان أجساما لملأ ذلك. وله قول اللهم ربنا ولك الحمد وبلا واو أفضل عكس ربنا لك الحمد. جميل. قال ويقولان يعني الإمام والمنفرد، ويقولان بعد قيامهما واعتدالهما يعني بعد استقرارهما ربنا ولك الحمد ملء السماء وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. طبعا في لفظ ملء السماوات. قال أي حمدا لو كان أجساما لملأ ذلك. ما رأيكم في هذه العبارة؟ ما معناها؟ أيوة، في إشكال في العبارة هنا ولا ما في إشكال؟ يعني بعضهم عد أن هذا من تأويلات البهوتي رحمه الله، أي أنه قال ملء حمدا لو كان أجساما لملأ ذلك. الحديث يقول ملء السماوات والأرض، يعني ملءا حقيقيا على ظاهره. البهوتي صرف هذا، صرف المعنى الظاهر إلى المعنى المؤول، قال لو كان أجساما لحصل ذلك. أي كما في التأويل في بداية تأويل الرحمة وتأويل غيره. جاء في حديث بريدة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا بريدة إذا رفعت رأسك من الركوع فقل سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، الحمد ملء السماوات وملء ما شئت من شيء بعد. طيب قال وله قول اللهم ربنا ولك الحمد وبلا واو أفضل عكس ربنا لك الحمد. يريد أن يبين لك الصيغة التي تقال هنا، فهي 4: اللهم ربنا ولك الحمد، اللهم ربنا لك الحمد، ربنا ولك الحمد، ربنا لك الحمد. يقول إذا قلت اللهم ربنا ولك الحمد فتكون بلا واو أفضل. اللهم ربنا لك الحمد بدون واو. لماذا؟ قالوا لأنها وردت في أكثر الأحاديث بهذا. وإذا قلت ربنا لك الحمد فالأفضل فيها إيش؟ بالواو، ربنا ولك الحمد تكون بالواو أفضل. نعم. ويقول مأموم في رفعه ربنا ولك الحمد فقط، لقوله صلى الله عليه وسلم إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، متفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. يقول ماذا هنا؟ يقول المأموم
على المذهب أنه لا يسمع، يعني لا يقول سمع الله لمن حمده، إنما يقتصر فقط على ربنا ولك الحمد. فهم يقولون هذا. دليلهم قالوا حديث إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا، يعني المأمومين ربنا ولك الحمد. قالوا فهذا أمر يدل على أن المأموم يتقيد وجوبا بهذا، فيقول ربنا ولك الحمد ولا يقول سمع الله لمن حمده. ذكر الموفق ابن قدامة رحمه الله أنه لا يعلم خلافا في المذهب أن المأموم لا يسمع. والرواية الأخرى أو القول الآخر في المسألة أن المأموم يسمع وأنه لا إشكال في ذلك، ذكرها المجد بن تيمية رحمه الله رواية عن الإمام أحمد، ونقلها عن ابن مفلح، ونقلها عنه المرداوي في الفروع، في تصحيح الفروع. نعم. طيب هل يزيد؟ هو قال يقول ربنا ولك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد. هل هناك زيادة؟ جاءت الزيادة من حديث ابن عباس أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ونقل أن الإمام أحمد كان يفعل ذلك واستحب هذه الزيادة، استحبها ابن قدامة والمرداوي، وإن كان ظاهر كلام المرداوي في الإنصاف الاستحباب، وظاهر كلامه في تنقيح مشبع المقنع هو عدم الاستحباب. وإذا رفع المصلي من الركوع فإن شاء وضع يمينه على شماله أو أرسلهما. يقول إذا رفع المصلي من الركوع، الآن رفع المصلي من الركوع، كيف يفعل بيديه؟ السلام ورحمة الله وبركاته، هل يضعهما كما في القيام هكذا ولا يرسلهما؟ المذهب أنه يخير. قال إن شاء وضع يمينه على شماله وإن شاء أرسلهما، ولذلك قالوا هذا التخيير نص عليه الإمام أحمد في رواية صالح. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرحه على العمدة يقول لا يستحب أن يضع اليمين على الشمال كما هو في حالة القيام، وإنما يرسلهما. هذا ابن تيمية رحمه الله يقوله في شرحه على العمدة. تفضل. أحسن الله عليكم. قال ثم إذا فرغ من ذكر الاعتدال يخر مكبرا ولا يرفع يديه ساجدا على 7 أعضاء، رجليه ثم ركبتيه ثم يديه ثم جبهته مع أنفه، لقول ابن عباس رضي الله عنهما أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسجد على 7 أعظم ولا يكف شعرا ولا ثوبا، الجبهة واليدين والركبتين والرجلين، متفق عليها. وللدارقطني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما مرفوعا لا صلاة لمن لم يضع أنفه على الأرض. طيب، انتقل المصنف هنا إلى السجود. قال ثم إذا فرغ من ذكر الاعتدال يخر مكبرا. طبعا يعني يسجد يهوي للسجود مكبرا. التكبير دليله تقدم معنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يكبر في كل خفض ورفع. نعم. قال ولا يرفع يديه. طبعا هذا جاء من حديث ابن عمر، وكان لا يفعل ذلك في السجود. حديث ابن عمر اللي فيه رفع اليدين، كان إذا كبر رفع يديه، وإذا ركع رفعهما، وإذا قام من الركوع. قال وكان لا يفعل ذلك في السجود، فهنا ليس هذا موضع رفع اليدين. قال ساجدا على 7 أعضاء. ما حكم هذا السجود؟ ركن. وعلى 7 الأعضاء ركن ولا ما هو ركن في المذهب؟ ركن في المذهب. السجود على 7 الأعضاء ركن. هناك قول آخر في المذهب أن السجود ركن، وأما على 7 الأعضاء فهو واجب. طيب في فرق يعني في ثمرة لهذا؟ أيوة، في سجود ثمرته في سجود السهو، تظهر ثمرته في سجود السهو. لكن معتمد المذهب أن السجود على 7 الأعضاء ركن، ولذلك عندهم لو أن إنسانا لم يسجد على 7 الأعضاء فصلاته باطلة. قال على 7 أعضاء، ثم عدد الأعضاء 7: رجليه ثم ركبتيه ثم يديه ثم جبهته مع أنفه، فهذه 7 أعضاء. طيب بالترتيب هذا أن يسجد
يقدم الركبتين ثم اليدين، ما حكمه في المذهب؟ مستحب، يعني ندبا واستحبابا، أن يكون مرتبا بهذه الكيفية فيقدم الركبتين ثم اليدين، هذا مستحب. هذه مسألة خلافية ومشهورة. إذا سجد الإنسان ماذا يفعل؟ يقدم اليدين ولا يقدم الركبتين؟ المذهب أنه يقدم الركبتين، ودليلهم في ذلك حديث وائل بن حجر: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع ركبتيه قبل يديه، وإذا نهض رفع يديه قبل ركبتيه. الخطابي رحمه الله صاحب معالم السنن من فقهاء الشافعية يقول: هو أثبت، يعني هذا حديث وائل بن حجر هو أثبت من حديث تقديم اليدين، وهو حديث من؟ أبي هريرة، حديث أبي هريرة، وأرفق بالمصلي وأحسن في الشكل ورأي العين. يقول الخطابي، يقول هو أثبت حديثا وهو أسهل للمصلي وأحسن في من يرى، يعني يكون مرتبا. طيب، قال لقول ابن عباس: هذا الدليل أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يسجد على 7 أعظم ولا يكف شعرا ولا ثوبا، الجبهة واليدين والركبتين والرجلين. طيب، هنا لم يذكر إيش؟ في واحد ما ذكر في الحديث اللي هو الأنف، ولذلك أتى هنا للسجود على الأنف بحديث مستقل. قال: وللدار قطني عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه مرفوعا: لا صلاة لمن لم يضع أنفه على الأرض. سلامة الله. فهم هنا يريدون أن يبينون أن هذه المواضع 7 لها مستند ولها دليل. طيب، من سجد على الأنف وحده، يعني ترك الجبهة وسجد على الأنف، ما حكم سجود هذا؟ لا يجزئه. ولذلك ابن المنذر رحمه الله حكى الإجماع على أنه لا يجزئ السجود على الأنف وحده. طبعا الأنف يعني دون الجبهة. طيب، هل يجب أن يسجد على هذه الأعضاء 7 في آن واحد؟ هل يكون السجود عليها في آن واحد؟ هو يرتبها. طيب، تكون في آن واحد ولا يمكن أن يبدأ باليد ثم يحط اليد ثم الرجل ثم الرجل؟ هذا ما مقصدهم. أيوة. مرعي، الإمام مرعي من فقهاء الحنابلة في الغاية، غاية المنتهى، يقول: يتجه وجوب السجود على هذه الأعضاء 7 في آن واحد. فلو وضع يديه بالأرض ثم رفعهما ثم وضع جبهته ثم رفعها فلا يعتد بهذا السجود، لأنه ليس في آن واحد. هكذا يقول. وهذا اتجاه، إذا قال يتجه يعني من فين؟ من عند من الاتجاه ذا؟ لا، من عنده. يعني الاتجاه معناه أن هذا رأي واختيار له هو، يعني أنه رأي واختيار للإمام مرعي الكرمي رحمه الله. وهذا كثير عنده، درس في رسائل علمية، اتجاهات مرعي الكرمي في غاية المنتهى، يعني المسائل التي قال بها يتجه. طبعا ليس هو من قاله أول واحد، لا، ابن مفلح في الفروع لو راجعتها يقول يتجه، وغيره يتجه يعني كأني أختار هذا الاتجاه واختار هذا الرأي. نعم. هو يرى لابد بالترتيب. إيه. ولذلك تعقب الشطي في الحاشية عليه وقال: لا، قول أو اتجاه مرعي الكرمي هذا يعني عليه مدخل. نعم. تفضل. ولا تجب مباشرة المصلى بشيء منها، فتصح ولو سجد مع حائل بين الأعضاء ومصلاه. قال البخاري في صحيحه: قال الحسن: كان القوم يسجدون على العمامة والقلنسوة إذا كان الحائل ليس من أعضاء سجوده، فإن جعل بعض أعضاء السجود فوق بعض، كما لو وضع يديه على فخذيه أو جبهته على يديه، لم يجزئه، ويكره ترك مباشرتها بلا عذر، ويجزئ بعض كل عضو. وإن جعل ظهور كفيه أو قدميه على الأرض أو سجد على أطراف أصابع يديه فظاهر الخبر أنه يجزئه، ذكره في الشرح. ومن عجز بالجبهة لم يلزمه بغيرها ويومئ ما يمكنه. طيب، قال المصنف رحمه الله: ولا تجب مباشرة المصلى بشيء منها يعني من الأعضاء 7 التي تقدم ذكرها، فتصح ولو سجد مع حائل بين الأعضاء ومصلاه. ولكن الحائل هنا مقيد بأن يكون حائل مستقل،
أن يكون الحائل هنا حائلا مستقلا كالسجادة أو فرشة ونحوها، هذه لا إشكال. قال البخاري في صحيحه قال الحسن كان القوم يسجدون على العمامة والقلنسوة. إذا كان الحائل، شوف هذا القيد، ليس من أعضاء سجوده، إذا كان الحائل ليس من أعضاء سجوده. طيب إيش اللي يكون من أعضاء سجوده؟ لو وضع يده مثلا، لو وضع يده وسجد عليها أو سجد على شيء من أعضاء. والفقهاء هنا رحمهم الله يتكلمون أن هناك شيء تجب المباشرة به وشيء لا يمكن المباشرة به. فمثلا القدمان والركبتان لا تجب المباشرة بهما إجماعا، القدمان والركبتان يعني لا يجب المباشرة بهما إجماعا، يعني لا يجب أن تكون القدم كذا بدون شيء، لأن القدم يلبس عليها إيش؟ جورب، ويلبس عليها النعل أكرمكم الله. والركبة تغطى، حتى المذهب وإن كان يرى بعضهم في المذهب أنها ليست من العورة لكنهم يستحبون إيش؟ أن تغطى. فمقصودهم هنا بالمباشرة إذا كان العضو يغطى فلا يقصد المباشرة التامة، يعني أن يكون العضو متجردا فيباشر الأرض. إذن يسجد عليها عند الحاجة، سيذكرها بعد قليل، عند الحاجة لو كانت رائحة مؤذية، لو كان برد شديد، لو كان حر شديد لا بأس، يضع شماغه، يضع طاقيته. نعم. ولذلك قال فإن جعل بعض أعضاء السجود فوق بعض، كما لو وضع يديه على فخذيه أو جبهته على يديه، أو وضع إحدى رجليه فوق الأخرى، أو وضع يده على رأسه، فهذا لا يجزي، هذا كله صور لا تجزي. لماذا؟ قالوا لأنه يؤدي إلى تداخل الأعضاء وعدم اكتمال السجود على الأعضاء السبعة، والسجود على الأعضاء السبعة كما تقدم حكمه ركن. قال ويكره ترك مباشرتها بلا عذر. الآن الجبهة والأنف ما في حائل فتباشر مباشرة، ما في، يعني القدم قلنا فيها جورب والركبة فيها تغطى، ولكن الجبهة والأنف تباشر مباشرة. وإذا كان ليس لدى الإنسان عذر فإنه يكره له ترك المباشرة. ثم تفضل. أي نعم. بداية السجود إلى الرفع، يعني إذا أتى بهم في أول السجود ثم رفع عضو من الأعضاء، أيوة تمام، قبل الرفع، فإن كان هل هذا ينقض الركن يعيد الركعة؟ وإن كان واجبا، أي هم يقولون يمس ويباشر الأرض، فلو ارتفع بعد ذلك لا يضر. إذا حصل التماس والمباشرة لا يضر الارتفاع بعد ذلك. واضح يا شيخ؟ على المذهب، نعم على المذهب. وقالوا هنا يجزئ بعض كل عضو. تفضل. إذا كان المساس مباشرة لجميع أي ينزل كلبة. أيوة نعم هذا الضابط، نعم، على مقيد بالضابط اللي ذكرناه قبل قليل، بأن تكون كلها مباشرة في آن واحد، فلو ارتفع منها شيء بعد ذلك لا إشكال، لكن لو كان يفاوت بينها لا. أيوة ثم رفع لا إشكال، حصل القدر المجزئ، حصل القدر المجزئ. أي نعم، لا يجب عليه سجود سهو. نعم. ويجزئ بعض كل عضو. إيش معنى بعض كل عضو؟ أي قالوا كما لو جعل الراحة، الآن يسجد على اليدين، فلو سجد على الراحة دون الأصابع، هذه بعض العضو. والمستحب والأكمل أن يكون بكل العضو. وإن جعل ظهور كفيه أو قدميه على الأرض أو سجد على أطراف أصابعه دون راحتيها طبعا، فظاهر الخبر أنه يجزئه، لأنه سجد على يديه، وكذلك لو سجد على ظهر قدمه. ثم قال ومن عجز عن الجبهة لم يلزمه بغيرها ويومئ ما يمكنه. ومن عجز بالجبهة يعني عجز عن السجود بالجبهة، لم يلزمه بغيرها. إيش غير الجبهة يعني؟ بالذقن أو بأي شيء آخر منه. ويومئ ما يمكنه. لماذا؟ قالوا أن الأصل في السجود كونه بالجبهة وقدرها تبع لها، وإذا سقط الأصل
سقط التبع. هذه قاعدة، إذا أسقطنا الأصل سقط التبع. ولذلك ابن رجب رحمه الله ذكر قاعدة في قواعده: من أمكنه الإتيان ببعض الواجب وعجز عن الإتيان بباقيه. فذكر من الصور المخرجة عليه هذه الصورة: فمن عجز عن غير الجبهة لزمه أن يسجد على قدر أو على ما قدر عليه، كمن عجز عن اليد اليمنى أو إحدى الركبتين لزمه السجود بالأخرى. واضح؟ في قول الله تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. الشمال ذكرنا قبل قليل، شبه هنا قال: ويكره ترك مباشرتها بلا عذر. يعني لو كان في عذر جاز أن يضع طرف الشمال، يضع الطاقية، يضع شيء من الثوب وهكذا، لا إشكال. وهم في السجود قالوا يومي قدر المستطاع ولا يضع شيئا يرتفع إلى قدر جبهته. عرفت؟ يقولون ما يأتي بشيء يرتفع، مثلا يجيب المركع ويسجد على المركع، لا، إنما يومي قدر المستطاع، لأن السجود معناه أن يهوي الإنسان وينزل، وهذا ما حصل منه هذا الفعل. تفضل. صلى الله عليكم. قال: ويجافي الساجد عضديه عن جنبيه وبطنه عن فخذيه وهما عن ساقيه ما لم يؤذ جاره، ويفرق ركبتيه ورجليه وأصابع رجليه ويوجهها إلى القبلة، وله أن يعتمد بمرفقيه على فخذيه إن طال. قال: ويجافي الساجد يعني يباعد، عليه السلام، يباعد الساجد عضديه، يباعدها عن جنبيه، ويباعد بطنه عن فخذيه، ويباعد فخذيه عن ساقيه. هذا معنى المجافاة، تحصل المجافاة والمباعدة في كلها. ما هو دليل ذلك؟ حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سجد يجنح حتى يرى وضح إبطيه، وهذا في مسلم. وفي حديث أبي حميد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سجد أمكن أنفه وجبهته من الأرض ونحى يديه عن جنبيه. وفي حديث ميمونة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد لو شاءت بهمة أن تمر بين يديه لمرت. أي نعم، فهذا يدل على المجافاة والمباعدة. قال: ما لم يؤذي جاره، فإن حصل من هذه المجافاة إذا الجار، بعض الناس يسوي كذا يدق هذا يدق هذا، ما الحكم؟ يحرم. قالوا: فإن آذى جاره حرم هذا الفعل، بدل ما يصير مستحب ينتقل إلى أن يكون محرما. نعم. قال: ويفرق ركبتيه ورجليه وأصابع رجليه ويوجهها إلى القبلة، لحديث أبي حميد: وكان إذا سجد فرج بين فخذيه. وتفريق القدمين ذكرهم الموفق بن قدامة والحجاوي في الإقناع، وقاسوا القدمين على الركبتين، وقال: يفرق ركبتيه ورجليه هنا يعني قدمين. وجاء في حديث عائشة لما فقدت النبي صلى الله عليه وسلم ليلة قالت: فوقعت يدي على بطن قدميه وهو ساجد. إيش يدل على هذا؟ على التباعد ولا التقارب؟ على التقارب. أيوة. فلذلك ذكر بعضهم قول آخر في المذهب أنه لا يباعد وإنما يقارب استنادا إلى هذا الأثر. وبعضهم أجاب قالوا: لا، النبي صلى الله عليه وسلم إنما كان يقارب للحاجة، المكان ضيق وعائشة نائمة فهو موضع حاجة. نعم. فلا يجعل أصل في المسألة، فيكون الأصل هو التباعد. ولذلك الشيخ هذا القول بالتقارب موجود، حتى أظن الشيخ العثيمين رحمه الله في شرح الممتع قواه يعني. والشيخ بكر أبو زيد في رسالته إلى جديد في أحكام الصلاة قال: لا، القاعدة هنا هو التباعد والتجافي، فلا نقول بخلاف هذه القاعدة وبخلاف هذا الأصل، فكان الأصل هو التجافي والتباعد. هنا قال: وله أن يعتمد بمرفقيه على فخذيه إن طال. إن طال إيش؟ السجود. إن طال يعني السجود. واستدلوا بما جاء في حديث أبي هريرة أن الصحابة شكوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم مشقة السجود عليهم، فقال: استعينوا بالركب. أخرجه أحمد وحسن النووي إسناده. نعم. تفضل. ويقول في السجود: سبحان ربي الأعلى على ما تقدم في تسبيح الركوع، ثم يرفع رأسه إذا فرغ من السجدة مكبرا ويجلس مفترشا يسراه،
أي يسرى رجليه ناصبا يمناه ويخرجها من تحته ويثني أصابعها نحو القبلة ويبسط يديه على فخذيه مضمومتي الأصابع ويقول بين السجدتين رب اغفر لي الواجب مرة والكمال 3 ويسجد السجدة الثانية كالأولى فيما تقدم من التكبير والتسبيح وغيرهما. جميل. قال المصنف ويقول في السجود سبحان ربي الأعلى. ويقول حكم القول هذا واجب، ويقول وجوبا كما قلنا قبل قليل، ويقول وجوبا في الركوع سبحان ربي العظيم، هنا ويقول وجوبا في السجود سبحان ربي الأعلى على ما تقدم في التسبيح في الركوع. واستدلينا هناك بحديث حذيفة عند مسلم صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فكان يقول في ركوعه سبحان ربي العظيم وفي سجوده سبحان ربي الأعلى. في حديث عقبة فلما نزلت سبح اسم ربك الأعلى قال اجعلوها سبح اسم ربك الأعلى قال اجعلوها في سجودكم. نعم. قال ثم يرفع رأسه إذا فرغ من السجدة مكبرا، وسبق الاستدلال بأن النبي كان يكبر في كل خفض ورفع. ويجلس، كيفية الجلوس هذه اللي جلسة ايش يسمونها؟ الافتراش. يجلس مفترشا يسرى رجليه ناصبا يمناه ويخرجها من تحته ويثني أصابعها نحو القبلة. حديث أبي حميد ثم ثنى رجله اليسرى وقعد عليها واعتدل حتى رجع كل عظم في موضعه. وفي حديث عائشة متفق عليه وكان يفرش رجله اليسرى وينصب اليمنى. ويقول ابن عمر رضي الله عنه من سنة الصلاة أن ينصب القدم اليمنى ويستقبل بأصابعها القبلة، وهذا فيما ذكره المصنف مضموم أو ويثني أصابعها نحو القبلة. ثم قال ويقول بين السجدتين رب اغفر لي، وهذا جاء في حديث حذيفة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين رب اغفر لي رب اغفر لي، رواه النسائي وغيره بسند جيد. قال الواجب مرة والكمال 3. قال هنا الواجب مرة والكمال 3. لما كان في التسبيحات في الركوع قال إيش؟ الواجب مرة وأدنى الكمال وتمامه. هنا قال لا، الواجب مرة والكمال 3. فظاهر كلامه هنا أنه لا يزيد على 3. في قول آخر ذكره ابن قدامة رحمه الله أنه كالتسبيح في الركوع والسجود، فيكون أقله مرة أو الواجب فيه مرة وأدنى الكمال 3 وتمام الكمال 10 في حق الإمام. قال في المبدع ولا يكره في الأصح ما ورد عن ابن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول بين السجدتين اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني وعافني، وهذا أخرجه أحمد وأبو داود بسند جيد. فيقول هذا لو قاله الإنسان أيضا بين السجدتين فلا إشكال. قال ويسجد السجدة الثانية كالأولى فيما تقدم من التكبير والتسبيح. البهوتي رحمه الله في الكشاف ذكر لطيفة هنا، لماذا في الصلاة كرر السجود دون غيره؟ الركوع لم يكرر وإنما كرر السجود، يعني في الركعة الواحدة تجد الركوع مرة واحدة والجلسة مرة واحدة وهكذا، إلا في السجود فهو مرتين. قال وإنما شرع تكرار السجود في كل ركعة دون غيره لأن السجود أبلغ ما يكون في التواضع. ثم ذكر نصا جميلا يعني أكمل النقل فيه يعني. تفضل الشيخ. ثم يرفع من السجود مكبرا ناهضا على صدور قدميه ولا يجلس للاستراحة معتمدا على ركبتيه سهل وإلا اعتمد على الأرض. وفي الغنية يكره أن يقدم إحدى رجليه. طيب. قال ثم يرفع من السجود مكبرا، وذكرنا أكثر من مرة دليل التكبير. كيف يكون الرفع؟ ناهضا على صدور قدميه. قالوا لحديث وائل بن حجر وإذا نهض رفع يديه قبل ركبتيه. وفي حديث ابن عمر نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يعتمد الرجل على يديه إذا نهض في الصلاة. قال ولا يجلس للاستراحة. ما حكم جلسة الاستراحة في المذهب؟ ايش يقول هنا ولا يجلس؟ أيوة
وهذا المعتمد في المذهب أنه لا يجلس الاستراحة، أن جلسة الاستراحة مكروه. روي ذلك عن ابن عمر وابنه وعن علي بن أبي طالب وعن ابن مسعود وعن ابن عباس. قال الترمذي وعليه العمل عند أهل العلم. القول الثاني أو رواية الأصح هي رواية عن الإمام أحمد أنه يستحب الجلوس للاستراحة. قالوا والإمام أحمد رجع إليها في رواية مالك بن الحويرث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينهض. أي نعم، ما قدروها بحد معتاد، لكن قالوا بقدر ما يستعيد الإنسان يعني قوته ونشاطه، وهي مقدرة يعني بوقت يسير كالمذهب يقدرها بالعرف. في قول ثالث ليس رواية وإنما هو قول أنه يجلس الاستراحة من كان محتاجا إليها، من احتاج إليها إما لكبر أو مرض أو ثقل الجسم أو نحوه. فيكون في المسألة ثلاثة أقوال، الأول والثاني روايتان عن الإمام أحمد. الرواية الأولى اللي هي بعدم استحباب جلسة الاستراحة، والثانية بالاستحباب، والقول الثالث بالمذهب وخارجه. طبعا إذا قلنا ثلاث روايات ترى هذه الأقوال في المسألة. إذا قلنا مثلا في المسألة هذه في المذهب ثلاثة أقوال، ذكرنا سابقا أن القول يشمل الرواية، فإذا أردت أن تقول أقوال فتدخل الرواية. فالمذهب فيه عنده روايتان وقول، روايتان عن الإمام أحمد، الأولى بعدم الاستحباب والثانية بالاستحباب، والقول الثالث في المذهب أنه مستحب لمن احتاج إليه. كيف الانتقال إيه؟ كيف تكون قبل الجلسة ولا بعد الجلسة؟ إذا رفع من جلسة الاستراحة، إذا ارتفع يكبر على ما يظهر الآن، ما عندي فيها تحقيق. قال ويعتمد على الأرض عند الحاجة، ويقول معتمدا على ركبتيه إن سهل، وإلا اعتمد على الأرض. يعني هل يجوز أن يعتمد على الأرض؟ قالوا إذا احتاج إلى ذلك. ولذلك في الشرح يقول في كتاب الشرح الكبير يقول إذا شق عليه اعتمد على الأرض لا نعلم فيه خلاف. أي نعم، لأنه يقول يعتمد على ركبتيه وينهض، لا يعتمد على يديه، لكن الاعتماد على الأرض جائز عند الحاجة. وفي الغنية يكره أن يقدم إحدى رجليه. الغنية لمن؟ مكتوب هنا؟ انظر الغنية مكتوب عندي بس. هو كتاب عبد القادر الجيلاني، وهو معدود ومحسوب في فقهاء الحنابلة. قال يكره أن يقدم إحدى رجليه. قالوا وذكرت هذه في رسالة الإمام أحمد في الصلاة. ذكرنا في بداية كتاب الصلاة أظن أن هناك رسالة عن الإمام أحمد في الصلاة، فقهاء المذهب الحنبلي يثبتونها وينقلون منها كثيرا، وبعض الأئمة من المحدثين يشككون في صحتها ونسبتها للإمام أحمد. ذكرنا منهم الإمام الذهبي، وأيضا أخذ بهذا الإمام الألباني رحمه الله. وأما فقهاء المذهب كلهم فهم يعني يثبتونها. تفضل. أحسن الله إليكم. قال ويصلي الركعة الثانية كذلك أي كالأولى ما عدا التحريمة أي تكبيرة الإحرام والاستفتاح والتعوذ وتجديد النية، فلا تشرع إلا في الأولى، لكن إن لم يتعوذ فيها تعوذ في الثانية. قال ويصلي الركعة الثانية كذلك كالأولى، لحديث المسيء في صلاته ثم افعل ذلك في صلاتك كلها، الأولى والثانية والثالثة وهكذا. ثم استثنى أربعة أمور ما عدا التحريمة يعني تكبيرة الإحرام، وهذه بلا خلاف تكون في الأولى، والاستفتاح وهذا أيضا بلا خلاف يكون في الأولى، والتعوذ. الشيخ باسل سألني في المحاضرة الماضية قال التعوذ، قلت في كل ركعة، وهذه الرواية الثانية في المذهب وليست في المعتمد. وأما المعتمد فيكون التعوذ في الأولى، وأما الرواية الثانية قالوا يتعوذ في كل ركعة لظاهر قوله تعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا في كل ركعة ويقرأ القرآن ويستعيذ. ومن العجيب أن شيخ الإسلام في شرح العمدة اختار أنه يتعوذ في كل ركعة، والمرداوي في الإنصاف قال وهذا هو الصواب. قال وتجديد النية، يقول لا يحتاج في الركعة الثانية أن يجدد النية، وأظنه المجد بن تيمية ولا غيره قالوا هذا لا حاجة لذكره، لأن النية أصلا حكمها شرط، فهي متقدمة،
فهي كانت قبل الصلاة، النية إذا افتتح الصلاة بينوي، صح ولا لا؟ ففي هذا الموضع لا حاجة لذكرها، وهذا وجهها. ثم قال فلا تشرع إلا في الأولى، لكن إن لم يتعوذ فيها تعوذ في الثانية. يقول إذا لم يتعوذ في الأولى فإنه يتعوذ في الثانية. أيوة. طيب دعاء الاستفتاح استثنوا صورة واحدة، أن يقال دعاء الاستفتاح في صورة واحدة وهي صورة المسبوق. أحسنت. لأن المذهب يقولون الإنسان المسبوق ما يدركه مع إمامه هو إيش؟ هو آخر صلاته. على المذهب أن ما يدركه الإنسان مع إمامه هو آخر صلاته، وما يقضيه هو أول صلاته. فإذا جاء مثلا مع الإمام والإمام في الركعة الثالثة فتكون له الركعة الثالثة والرابعة لهذا المسبوق، وإذا قام يبدأ الأولى هنا يحتاج إلى إيش؟ إلى استفتاح وإلى هذا هو رأي المذهب في هذا. تفضل. إيش تفضل. أي. على المذهب طبعا المسألة خلافية على قولين. المذهب أن ما يدركه المسبوق مع إمامه هو آخر صلاته، فإذا قام نعم يتعوذ ويستفتح ويقرأ الفاتحة وسورة بعدها. الرأي الثاني قول ثاني في المذهب، وهو أن ما يدركه الإنسان مع إمامه هو أول صلاته. وسبب الخلاف هو حديث فما أدركتم فصلوا وما فاتكم جاء بلفظين، فقهوا واللفظ الثاني فأتموا. فمن اعتبره قضاء كالمذهب قالوا إذن أول صلاته يقضيها، ومن اعتبره إتماما قالوا ما أدركه أول صلاته وما فاته يتمه. وإن شاء الله تأتي في موضعها في الإمامة تأتي. تفضل. ثم بعد فراغه من الركعة الثانية يجلس مفترشا كجلوسه بين السجدتين، ويداه على فخذيه ولا يلقمهما ركبتيه، يقبض خنصر يده اليمنى وبنصرها ويحلق إبهامها مع الوسطى، يعني يجمع بين رأسي الإبهام والوسطى فتشبه الحلقة من حديد ونحوه، ويشير بسبابتها من غير تحريك في تشهده ودعائه في الصلاة وغيرها عند ذكر الله تعالى تنبيها على التوحيد، ويبسط أصابع اليسرى مضمومة إلى القبلة ويقول سرا. طيب قال ثم بعد فراغه من الركعة الثانية يجلس مفترشا كجلوسه بين السجدتين. دليل ذلك حديث أبي حميد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جلس للتشهد جلس على رجله اليسرى ونصب الأخرى وقعد على مقعدته، خرجه البخاري. قال ويداه على فخذيه ولا يلقمهما ركبتيه، يعني يبسطهما دون إلقام، فيكون في هذه الهيئة صورتان، البسط والإلقام، وهما قولان في المذهب وخارجه. فالمذهب يختار عدم الإلقام، وذكرنا أن المذهب إذا اختار صورة يرى أنها هي المستحبة وما عداها فهو لا، إذا جاءت به السنة وما عداها فهو مباح في التنويع في الصور المنوعة، كما في صيغ دعاء الاستفتاح، كما في صيغة التشهد الذي يختارها بعد قليل. يقول هذه هي السنة، هذا الذي نستحبه لأن الأدلة أقوى ولأن الأحاديث جاءت فيه أكثر ولأن كذا، يعني مرجحات ترجح. القول الثاني اللي في المذهب وينصر كثير أن الإنسان يخير ويكون المستحب في حقه التخيير، يعني أن يفعل هذا مرة ويفعل هذا مرة. واضح فرق بين قول المذهب وقول غيرهم؟ المذهب يقول نستحب صورة وما عداها نقول هي مباحة. القول الآخر يقول لا، كلها صور مستحبة ويستحب للإنسان أن يفعل هذا ويفعل هذا ويفعل هذا، ينوع. طيب قال ويداه على فخذيه ولا يلقمهما ركبتيه، قلنا كما في الركوع، ونص على ذلك ما جاء في حديث ابن عمر وكان إذا جلس في الصلاة وضع يديه على ركبتيه، في حديث وائل بن حجر وضع ذراعيه. قال ويقبض خنصر يده اليمنى وبنصرها ويحلق إبهامها مع الوسطى، بأن يجمع بين رأسه الإبهام والوسطى فتشبه الحلقة من حديد ونحوه. تفضل.
أي نعم. لا حنا مع الترجيح مع الاتجاه التنويع. أي نعم. لكن في تقرير المسألة نحن نقول المذهب يختار هذه الكيفية. أي نعم. الشيخ المشايخ يقول بدل سبابتها يعني تسبيح، بدل ما يقول سبابة يقول مسبحة أو بالسباحة. موجود نعم صدقت، ذكرها في المبدوع، ذكرها كثير من شراح فقهاء الحنابلة. طيب ما هو دليل هذه الكيفية اللي اختاروها؟ يقبض خنصره ويحلق ابهامه. حديث وائل بن حجر، تجدون أن وائل بن حجر تكرر معنا في الصلاة كثير وعليه العمدة في كثير من هيئة الصلاة، أن النبي صلى الله عليه وسلم وضع مرفقه الأيمن على فخذه اليمنى، ثم عقد من أصابعه الخنصر والتي تليها، وحلق حلقة بإصبعه الوسطى على الإبهام، ورفع السبابة يشير بها. هناك رواية أخرى في المذهب قالوا يقبض أصابعه الثلاث، يقبض أصابعه الثلاث ويجعل الإبهام على الوسطى ويشير بأصابعه، لحديث ابن عمر عند مسلم وضع يده اليمنى على ركبته اليمنى وعقد 53 وأشار بالسبابة. كيف يعقد 53؟ أي بهذه الكيفية. نعم بهذه الكيفية. أي هذه ستأتينا الآن. هو قال ويشير بسبابتها. ما معنى الإشارة هنا؟ هل هو التحريك المستمر؟ لا، أن تبقى ثابتة، وبعضهم قال تحرك في مواضع الذكر، ولذلك هنا المذهب يختار من غير تحريك. ويشير بسبابتها من غير تحريك في تشهده ودعائه في الصلاة وغيرها وعند ذكر الله تعالى. ذكروا يعني المذهب ذكروا 4 مواضع في التحيات يشير فيها، أن تقول تحيات لله، هذا الموضع الأول. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد. وش الموضع الرابع؟ اللهم صل على محمد. فهذه 4 مواضع اللي هي في التشهد. قالوا لا يشير استنادا لما أخرجه أبو داود عن عبد الله بن الزبير أنه ذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يشير بإصبعه إذا دعا ولا يحركها. ثم قال تنبيها على التوحيد، يعني هذه المواضع يشير بها تنبيها على التوحيد. ويبسط أصابع اليسرى مضمومة إلى القبلة. قرأت هذا يا شيخ؟ ثم قال ويقول سرا. يقول التحيات. ما حكم قول التحيات؟ واجب. وسرا حكمه مندوب. وقال ويقول سرا، يعني فيكون قول التحيات واجب، يعني من واجبات الصلاة، وبالنسبة للإسرار بها يكون مندوبا ومستحبا. قال التحيات لله. وابن قدامة رحمه الله الموفق يقول لا نعلم في الإسرار بها خلافا، يعني في استحباب الإسرار بها لا يعلم فيه خلافا. الألفاظ التي تدل على السلام والملك والبقاء والعظمة لله تعالى. ثم قال أي مملوكة لله أو مختصة به. والآن يبين معنى التحيات. يقول التحيات في أقوال في معناها، قيل معناها السلام، وقيل معناها الملك، وقيل معناها البقاء. وتعرفون أن تعدد المعاني في اللغة وارد. ثم لله اللام هنا ما نوعها؟ قال إما أن تكون لام الملك أو لام الاختصاص. قال أي مملوك له أو مختصة به. والصلوات أيضا ذكر فيها معاني. ما المقصود بالصلوات؟ قال إما الصلوات الخمس، وإما الرحمة، وإما المعبود بها، أو العبادات كلها، أو الأدعية. قال والطيبات أي الأعمال الصالحة، أو من الكلم السلام أي اسم السلام وهو الله، أو سلام الله. يختلف الأمر هنا إذا قلت السلام اسم السلام أو سلام الله. قالوا إما أن يكون المعنى أنك تسلم عليه، وإما أن تدعو له. واضح؟ اسم السلام يعني تسلم عليه، أو سلام الله إذا قلت سلام الله يعني كأنك تدعو بأن يكون سلام الله على نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. عليك أيها النبي بالهمز، يعني من النبأ النبي. قالوا وهي قراءة سبعية لأنه يخبر عن الله، وبلا همز النبي بدون همز إما تسهيلا أو من النبوة وهي الرفعة. ثم قال وهو من هو النبي؟ هو من ظهرت المعجزة
على يده. وش رأيكم في التعريف هذا؟ هذا يسمونه عند أهل المنطق التعريف بالخاصية أو بالوصف المختص، يعني كأنهم قالوا نعرف بوصف مختص يميز عن غيره وهو من ظهرت المعجزة على يده. وهناك تعريفات أخرى. ثم قالوا رحمة الله وبركاته جمع بركة وهي النماء والزيادة. السلام علينا على الحاضرين من الإمام والمأموم والملائكة وعلى عباد الله الصالحين جمع صالح وهو القائم بما عليه من حقوق الله وحقوق عباده، وقيل المكثر من العمل الصالح. طيب، ما هو دليل هذه الصيغة التي اختاروها؟ دليلها حديث ابن مسعود رضي الله عنه في الصحيحين: كنا إذا جلسنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة قلنا السلام على الله من عباده، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام على فلان. فسمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إن الله هو السلام، فإذا جلس أحدكم فليقل التحيات لله. الحديث. وفي لفظ آخر: علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم تشهد كفي بين كفيه كما يعلمني السورة من القرآن. يقول الترمذي رحمه الله: هو أصح حديث في التشهد، يعني هذا والعمل عليه عند أكثر أهل العلم من الصحابة والتابعين. وردت صيغ أخرى في التشهدات، منها تشهد ابن عباس، ومنها تشهد ابن عمر تشهد عمر. تشهد ابن عباس رضي الله عنه: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. تشهد عمر: التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله. في المذهب ليس تشهد ابن عباس ولا تشهد عمر أفضل من تشهد ابن مسعود. قالوا: ومن تشهد بواحد منهما أجزأه، حكاه ابن هبيرة في الإفصاح إجماعا. طيب، ما هو الواجب من التشهد؟ يقولون الواجب من التشهد هذا 5 كلمات: التحيات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فما زاد على التحيات لله الصلوات الطيبات هذه لا يرون أنها واجب. ممكن تعيد يا شيخ؟ اللي هي الواجبات الخمس المتفق عليه من التشهد 5 كلمات: التحيات لله، سلام عليك أيها النبي ورحمة الله، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فكانوا يستبعدون الألفاظ الأخرى التي وردت، يعني يرون أنها ليست واجبة: الصلوات الطيبات الزاكيات المباركات، هذه الألفاظ يرون أنها ليست بواجب. طيب، قال هنا: ويدخل فيه النساء ومن لم يشاركه في الصلاة. إيش اللي يدخل فيه النساء؟ أيوة، نعم، لأن الجمع المذكر إذا أطلق فيدخل فيه الجمع المؤنث. ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله، أي أخبر أني قاطع بالوحدانية، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المرسل إلى الناس كافة. هذا التشهد الأول علمه النبي صلى الله عليه وسلم ابن مسعود رضي الله عنه وهو في الصحيحين. تفضل. صلى الله عليه وسلم قال: ثم يقول في التشهد الذي يعقبه سلام: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، لأمره صلى الله عليه وسلم بذلك في المتفق عليه من حديث كعب بن عجرة رضي الله عنه. ولا يجزئ لو أبدل آل بأهل، ولا تقديم الصلاة على التشهد. نعم. قال: ثم يقول في التشهد الذي يعقبه سلام. ما حكم هذا القول؟ الصلاة ما حكمه؟ ركن. التشهد الذي يعقبه سلام يعني التشهد الأخير. أنتم تعلمون أن التشهد الأول وجلسته حكمها واجبة، وأما التشهد الأخير وجلسته والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فهي ركن. قال: ثم يقول في التشهد الذي يعقبه سلام. وش التشهد اللي ما يعقب سلام؟ لا، التشهد اللي ما يعقب سلام صحيح هو الأول، لكن أقصد الصلاة التي أرادوا إخراجها هنا، مثل صلاة الظهر الرباعية. أيوة، الظهر والعصر والعشاء دي لا يعقبها سلام، لأنك بتقوم وبتجيب بعدين التشهد. أيوة، أحسنت، راح بالي على شيء، أحسنت.
ثم يقول في التشهد الذي يعقبه سلام، يعني التشهد الثاني: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ما معنى آل محمد؟ ها؟ لكن مذهب مش يقول أتباع. نعم. كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم. في صيغ واردة أخرى هنا منها اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللي اختاره المصنف هنا اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم بدون إبراهيم. الصيغة الثانية كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. طبعا حديث كعب بن عجرة قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا قد عرفنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك؟ قال: قولوا اللهم صل على محمد. الحديث يقول: ولا يجزئ لو أبدل آل بأهل. ولا يجزئ لو أبدل آل بأهل، يعني لو قال بدل آل إبراهيم أهل إبراهيم هذا ما يجزئه. بعضهم قال أن هذه من مخالفات الروض. لماذا؟ لأن قدر الركن الواجب من الصلاة ما هو؟ أيوة، قالوا اللهم صل على محمد، هذا المقدار. حتى البهوتي يقر بهذا. من قال اللهم صل على محمد فقد كفى، وما زاد على ذلك فهو إيش؟ مستحب. طيب هو قال هنا ولا يجزئ لو أبدل آل بأهل، واضح؟ فهذه بعضهم عدها مخالفة من الروض لمعتمد المذهب. الصحيح أنه يجزئ، لأن إذا قلنا أن هذا ليس بركن وليس بواجب فإنه يجزئ. هذا إذا كانت وردت أهل، على اعتبار أن أهل وردت. أما إذا لم ترد في الأحاديث ولا في الآثار عن السلف فإنها لا تقال. يقصد أهل يا شيخ، إذا قلت مثلا بأهل تعد مثلا أبو لهب من أقارب الرسول من أهل الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن كان وارد بذلك. قصدك إن أهل ممكن تدخل أبو لهب؟ أي يعني احتمال وارد، لكن هم يقول من حيث القرابة نعم صح. ولذلك قالوا لا نقتصر على النص الوارد. النص الوارد قال آل ما قال أهل، فما دام النص الوارد قال آل نقتصر عليه ولا يقال غيره. طبعا بعضهم وجه هذا، قال هذه ما هي مخالفة للبهوتي. بعض الآخرين الذين شرحوا هذا الكتاب وقالوا أن الإنسان الآن حتى ولو كان في نافلة، لو كان الإنسان في نافلة وفعل في النافلة شيئا لا يصلح فعله فيها، تبطل النافلة ولا ما تبطل؟ الآن الإنسان شرع في نافلة ويصلي نافلة وفعل في النافلة شيئا لا يصح فعله، تبطل. الآن مثل الإنسان أحرم بعمرة والعمرة في حقه نافلة وارتكب محظور من المحظورات، تجب عليه الكفر. فقالوا هذا مثله. فلو قلنا بأن اللهم صل على محمد هي القدر الواجب وما زاد على ذلك فهو مستحب، فإنه لا يصلح أن يخل بالقدر الذي بعده. عرفتم هذا؟ وكأنه قال ولا يجزئ لو أبدل آل بأهل، وكأنه لا يشير للمسألة لكنه يشير إلى قاعدة أن الذكر وقت توقيف. وارد إذا كان يقصد هذا نعم يسلم بهذا، صحيح. إذا كان يقصد أن الأذكار توقيفية ولا يزاد فيها ما لم يأتي به النص فهو صحيح ومسلم. قال ولا تقديم الصلاة على التشهد، يعني الصلاة تكون مرتبة، بعد أن يأتي بالتشهد يأتي بالصلاة الإبراهيمية. ثم قال بأذن الشيخ ولا باقي؟ باقي 5 تفضل. ويستعيذ ندبا فيقول أعوذ بالله من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. والمحيا والممات والحياة والموت والمسيح بالحاء المهملة على المعروف. ويجوز أن يدعو بما ورد في الكتاب والسنة أو عن الصحابة والسلف أو بأمر الآخرة ولو لم يشبه ما ورد، وليس له الدعاء بشيء مما يقصد به ملاذ الدنيا وشهواتها، كقوله اللهم ارزقني جارية حسناء أو طعاما طيبا وما أشبهه وتبطل به. يقول ويستعيذ ندبا من هذه الأربع لحديث أبي هريرة المتفق عليه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا فرغ أحدكم من التشهد الأخير فليستعذ بالله من 4 ذكر هذه الأربع. ثم قال ويجوز أن يدعو بما ورد،
قالوا يدعو بما ورد، يقيد بأمرين: ما لم يخف سهوا وما لم يشق على المأمومين. يعني إذا أراد أن يدعو في التشهد قبل السلام فيدعو، ولكن بقيدين: ألا يخاف أن يسهو، إذا خاف السهو فلا يفعل، والثاني ألا يكون فيه مشقة على المأمومين، يعني يتأخر عليهم تأخرا غير معتاد. قال: بما ورد، أي في الكتاب والسنة أو عن الصحابة والسلف أو بأمر الآخرة ولو لم يشبه ما ورد. قالوا: لأنه جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وليتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو ربه به. وجاء من هذه الأدعية ما ورد عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه كان يقول: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. وعن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في آخر التشهد قبل التسليم: اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. قال: وليس له الدعاء بشيء مما يقصد به ملاذ الدنيا وشهواتها، كقوله: اللهم ارزقني جارية حسناء أو طعاما طيبا وما أشبهه. يقول: لا يدعو بشيء من ملاذ الدنيا وشهواته. والفقهاء يفرقون بين حوائج الإنسان وملذات الإنسان، فيقول: يجوز يدعو بحوائجه، مثل لو دعا الله أن يرزقه بيتا أو حاجة من حوائجه التي يحتاجها. أما الملاذ الزائدة على ذلك فلا. يعني واحد عزل يبغى يتزوج يقول يدعو الله أن يتزوج، لكن جارية حسناء هذه زيادة هذه. نعم. ما دليلهم على هذا؟ قالوا: لأنه جاء في الحديث أن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الآدميين. قالوا: وهذا من كلام الآدميين. في رواية أخرى عن الإمام أحمد أنه يجوز الدعاء مطلقا بهذا وبغيره لعموم حديث: ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه فليدعو به ربه. وهذه الرواية رجحها شيخ الإسلام في شرح العمدة وغيره. تفضل يا شيخ. ثم يسلم وهو جالس لقوله صلى الله عليه وسلم: وتحليلها التسليم، وهو منها، فيقول عن يمينه: السلام عليكم ورحمة الله، وعن يساره كذلك. وسن التفاته عن يساره أكثر، وأن لا يطول السلام ولا يمده في الصلاة ولا على الناس، وأن يقف على آخر كل تسليمة، وأن ينوي به الخروج من الصلاة. ولا يجزئ إن لم يقل ورحمة الله في غير جنازة، والأولى أن لا يزيد وبركاته. طيب، هنا دليل التسليم حديث ابن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسلم عن يمينه وعن يساره: السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، حتى يرى بياض خده. ولذلك المرداوي في الإنصاف قال: هذا الحد المعتبر في السلام أن يرى بياض خده. نعم. ثم يسلم وهو جالس لقوله صلى الله عليه وسلم: وتحليلها التسليم، وهو منها، فيقول عن يمينه: السلام عليكم ورحمة الله، وعن يساره كذلك. وسن التفاته عن يساره أكثر، وأن لا يطول السلام ولا يمده في الصلاة ولا على الناس، وأن يقف على آخر كل تسليمة، وأن ينوي به الخروج من الصلاة. ولا يجزئ إن لم يقل ورحمة الله بغير جنازة، والأولى أن لا يزيد وبركاته. طيب، قال المصنف رحمه الله: ثم يسلم. وذكرنا دليل التسليم، وقلنا أن حده أن يلتفت حتى يرى بياض خده، ويكون ابتداء السلام مع التفاته ونهايته مع نهايته. قال المصنف: وهو منها يعني من الصلاة. ويرتبون على ذلك مسألة تكلمنا فيها سابقا، وهو أن المسبوق لا يقوم حتى ينتهي الإمام من السلام من التسليمتين، فلو قام قبل سلام الإمام التسليمة الثانية انقلبت صلاته على المذهب نفلا. قال: وسن التفاته عن يساره أكثر، لما جاء في بعض الأحاديث أن النبي صلى الله عليه وسلم سلم عن يمينه حتى رؤي بياض خده الأيمن، ثم سلم عن يساره حتى رؤي بياض خده الأيمن والأيسر. قال: وألا يطول السلام ولا يمده في الصلاة ولا على الناس. وألا يطول السلام يعني في الصياغة، يكون بدون تمطيط بدون تطويل. وجاء في الأثر عن أبي هريرة: حذف السلام سنة، وهذا الأثر فيه مقال. قال: ولا على الناس. شو المقصود هنا بجملة ولا على الناس؟ خارج الصلاة، يعني السلام المعتاد خارج الصلاة أيضا لا يطوله ولا يمده. وأن يقف على آخر كل تسليمة، يعني يقف بالسكون، يسكن
لما جاء في بعض الآثار السلام جزم. قال وأن ينوي به الخروج من الصلاة. قالوا فإن لم ينوي فإن صلاته تصح حتى ولو لم ينوي، لأن نية الصلاة شملت جميعها والسلام من جملتها. قال ولا يجزئ إن لم يقل ورحمة الله في غير جنازة. ولا يجزئ إن لم يقل، يعني يرون أن ورحمة الله داخلة في السلام فكأنها ركن، ولذلك قالوا هي الوارد في أكثر الأحاديث السلام مقرونا بالرحمة بخلاف الجنازة، فإنه يجوز فيها الاقتصار على جملة السلام عليكم فقط. قال والأولى ألا يزيد بركاته. لماذا؟ قالوا لأنها لم ترد في غالب الأحاديث، ولو زادها فلا بأس لأنها وردت، يعني هي لم ترد في غالب الأحاديث التي أثبتت السلام، لكن وردت في حديث واحد وحديث وائل بن حجر بزيادة يعني عن غيره من الأحاديث، وهذه الزيادة اختلفوا في ثبوتها أو شذوذها. تفضل. وإن كان المصلي في ثلاثية كمغرب أو رباعية كظهر نهض مكبرا بعد التشهد الأول ولا يرفع يديه، وصلى ما بقي كالركعة الثانية بالحمد أي بالفاتحة فقط ويسر بالقراءة. طيب، قال وإن كان المصلي في ثلاثية كمغرب أو رباعية كظهر نهض مكبرا بعد التشهد الأول. قال ولا يرفع يديه. هذا الموضع اللي ذكرنا أن الحنابلة لا يثبتونه على المذهب، أنه لا يثبت فيه رفع اليدين. طيب، هم إذن يثبتون رفع اليدين في 3 مواضع، ويثبتونها في موضعين آخرين غيرهما. ما هما؟ عند التلاوة، وأيضا هذه ثابتة عند تكبيرة الإحرام، عند الركوع وعند الرفع، هذه ثابتة. الرابعة اللي فيها خلاف اللي هي عند القيام من التشهد الأول، فالحنابلة لا يثبتونها، ولكن يثبتون أيضا رفع اليدين عند سجود التلاوة في الصلاة وعند رفعه بعد القنوت من الركوع. إذا قنت وأراد أن يسجد فإنهم يثبتون رفع اليدين في هذا الموضع. واضح؟ هذا الموضع الخامس عند إرادة السجود. فقط في هذا الموضع شيخ عند إرادة السجود بعد القنوت. هل نقول صحيح أنها سنة أحيانا؟ هم يعتبرونها سنة، يعني يعتبرون رفع اليدين في هذا الموضع سنة. موضع خلافي طبعا، هذا الموضع موضع خلافي يعني. لكن أنا أتكلم عن المذهب يعني. قال ولا يرفع يديه. طبعا قلنا القول الثاني أو الرواية الثانية بلا صح برفع اليدين في هذا الموضع، وقد اختارها مجد بن تيمية، واختارها شيخ الإسلام، واختارها ابن مفلح، واختارها المرداوي، واختارها ابن مفلح صاحب المبدع. فالمرداوي رحمه الله قال وهي الصواب، فكأن الرواية الثانية أقوى في المذهب. نعم. قال وصلى ما بقي كالركعة الثانية بالحمد، لما جاء في حديث أبي قتادة كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الركعتين الثانيتين بالفاتحة فقط. قال ابن سيرين ولا أعلمهم يختلفون فيه، يعني في هذا الموضع. وقال بالفاتحة فقط ويسر بالقراءة. قال ابن مفلح في المبدع بلا خلاف نعلمه، يعني في هذا الموضع. طيب، لو قرأ بعد الفاتحة في الركعتين شيئا من القرآن فلا بأس، على المذهب لا بأس. قالوا لما ورد في صحيح مسلم من حديث أبي سعيد أنه يقرأ في الأخيرتين زيادة على الفاتحة. وجاء عن أبي بكر أنه قرأ في الثالثة من المغرب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تفضل. ثم يجلس في تشهده الأخير متوركا يفرش رجله اليسرى وينصب اليمنى ويخرجها عن يمينه ويجعل أليتيه على الأرض ثم يتشهد ويسلم. والمرأة مثله أي مثل الرجل في جميع ما تقدم حتى رفع اليدين، لكن تضم نفسها في ركوع وسجود وغيرهما فلا تجافي، وتسدل رجليها في جانب يمينها إذا جلست وهو أفضل أو متربعة، وتسر بالقراءة وجوبا إن سمعها أجنبي وخنثى كأنثى. يقول ثم يجلس في تشهده الأخير متوركا. نحن ذكرنا التشهد الأول يجلس مفترشا، التشهد الأخير يجلس متوركا. صفته بينها المصنف، قال يفرش
رجله اليسرى وينصب اليمنى ويخرجها عن يمينه ويجعل أليته على الأرض. دليلها حديث أبي حميد: فإذا كان في الرابعة أفضى بوركه اليسرى إلى الأرض وأخرج قدميه من ناحية واحدة، وفي لفظ جلس على إنيتيه ونصب قدمه اليمنى. هناك صفة أخرى مروية عن الإمام أحمد وغيره أنه يفرش رجله اليمنى ويجعل قدمه اليسرى بين فخذه وساقه. يفرش رجله اليمنى تكون مفروشة ويجعل قدمه اليسرى بين فخذه وساقه. التورك لا يكون إلا في الصلاة التي فيها تشهدان، في التشهد الثاني منهما. هذا الموضع اللي كنت أنهم فيه قبل. فعندهم مثلا الفجر ليس فيها تورك لأنه لا تشهد فيها ثاني. وفي قول بالتورك في تشهد سجود السهو، في قول في المذهب قالوا يتورك أيضا في سجود السهو، في التشهد لسجود السهو، لأن في رواية في المذهب أنه يجلس التشهد فيه. واضح؟ وهذا القول ليس بقول. ثم قال المصنف: ثم يتشهد ويسلم. قال: والمرأة مثله، يعني مثل الرجل في جميع الأحكام المتقدمة لشمول الخطاب كما تقدم سابقا، فإن حديث النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي، يشمل الذكر ويشمل الأنثى. قال: حتى رفع اليدين. حتى هنا من ألفاظ الخلاف، يعني هنا فيه خلاف. فبعض الفقهاء في المذهب يرون أن المرأة لا ترفع يديها في الصلاة، ولكن المذهب أنها كالرجل حتى في رفع اليدين. وإنما استثنوا حالتان أو حالتين، استثنوا حالتين. الحالة الأولى أن المرأة تضم نفسها، والأمر الثاني أنها تجلس إما مسدلة رجليها أو متربعة. ولذلك قال: لكن تضم نفسها في ركوع وسجود فلا تجافي، يعني أن المجافاة لا تشرع للمرأة كالرجل. واستدلوا بحديث في سنده مقال رواه أبو داود مرسلا في مراسيله أن النبي صلى الله عليه وسلم مر على امرأتين تصليان فقال: إذا سجدتما فضم بعض اللحم إلى بعض فإن المرأة في ذلك ليست كالرجل. وهذا المرسل ورد مرفوعا من بعض الآثار لكنها ضعيفة، يعني واهية. وهذا المرسل مع ما فيه إلا أنهم رأوا أنه أجود ما في الباب. قال: وتسدل رجليها في جانب يمينها إذا جلست وهو أفضل أو متربعة. قال: أما إذا جلست فلها صفتان مخيرة بينها. الصفة الأولى أن تسدل الرجلين في جانب اليمين، تكون اليمين واليسار كلها في الجانب الأيمن. والصفة الثانية أنها تتربع. وقد ورد عن ابن عمر أنه كان يأمر النساء أن يتربعن في الصلاة. والإمام أحمد رحمه الله يختار السدل ويرى أنه أفضل من التربع. قال: وتسر بالقراءة وجوبا إن سمعها أجنبي. قالوا خشية الافتتان، فإذا لم يكن ثم سامع فإنه لا إشكال في أن تجهر. فلو جلست المرأة كالرجل فما حكم فعلها على المذهب؟ جائز مع الكراهة. نعم. قالوا: فإن جلست المرأة كالرجل لم تجلس الجلسة هذه، نحن قلنا لها خيار أن تسدل أو تتربع. فإن جلست كالرجل قالوا فصلاتها صحيحة مع الكراهة. وخنثى كأنثى، يقول بالنسبة للخنثى حكمه فيما سبق كالأنثى. ولماذا جعل ألحقه هنا بالأنثى؟ تجد مواضع الخنثى هذا عند الفقهاء مرة يلحقونه بالذكر ومرة يلحقونه بالأنثى. يلحقون بالأنثى هنا احتياطا من باب الاحتياط، لأن لو ألحقناه بالرجل فربما يكون أنثى، فينبغي أن يحتاط وأن يعف نفسه وأن كذا وكذا، يعني مما يجب على النساء. أي نعم. ثم يسن أن يستغفر 3 ويقول: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام، ويقول: سبحان الله والحمد لله والله أكبر معا 33، ويدعو بعد كل مكتوبة مخلصا في دعائه. قال: ثم يسن أن يستغفر 3. هذا إذا انتهى من الصلاة فيسن له الاستغفار 3 والذكر الوارد: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. ثم يقول: سبحان الله 33 والحمد لله 33 والله أكبر 33، ويختم 100
لا إله إلا الله. ما هي أدلة المذهب على هذه المسألة؟ حديث ثوبان وهو في مسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر 3 وقال: اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. وخبر سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة قال سمي وهو راوي: فاختلفنا بيننا فقال بعضنا نسبح 33 ونحمد 33 ونكبر 34. يقول الراوي سمي: فرجعت إليه، يعني إلى من؟ إلى أبي صالح، فقال: تقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر حتى يكون منهن كلهن 33. طيب، هذه إحدى الصيغ الواردة. هناك صيغ أخرى أن يقول 11 33 و11 سبحان الله 11 والحمد لله 11 والله أكبر 11، ووردت بصيغة أخرى أن يقول من كل منها 25 ولا إله إلا الله 25، ووردت بصيغة أن يقول من كل منهما 10 مرات. هذه كلها صيغ. بقيت مسألة واحدة نختم بها أو مسألتان. المسألة الأولى هو قال: ثم يسن أن يستغفر 3 ويقول. قالوا: هل يشترط حتى يحصل الأجر أن يقوله في مقامه ومجلسه، وإلا حتى لو قام وخرج المسجد لو قال يثبت له الأجر؟ والحنابلة يقولون ابن نصر الله يقول: الظاهر أن مرادهم أن يقول ذلك وهو قاعد، ولو قاله بعد قيامه وذهابه فالظاهر أنه أصاب السنة. وابن نصر الله هذا من فقهاء الحنابلة المتقدمين. المسألة الأخيرة وهي الجهر أو الإسرار، أيهما يفعل الإنسان في الأذكار؟ هل يجهر بها أم يسر؟ أيوة، هذه المسألة اختلف فيها فقهاء الحنابلة اختلافا كبيرا، يعني اختلافا داخل المذهب. ولذلك في المبدع قال: ويستحب الجهر بذلك. المبدع يقول صاحب المفلح. في الفروع يقول: ظاهر كلام أصحابنا مختلف. ويقول المرداوي: لم أجد لأصحابنا فيها كلاما. ثم قال: والصواب الإخفات في ذلك كله وكذا كل ذكر. يعني هذا يختاره المرداوي. وابن مفلح في الفروع قال: يتوجه الجهر بها لقصد التعليم. وشيخ الإسلام ابن تيمية يختار الجهر بها. واضح؟ ذكرت جملة كلام فقهاء الحنابلة حتى يتبين لنا أن المسألة خلافية داخل المذهب، يعني من المسائل التي ليس فيها قول يقول أنه هو المذهب، ليس فيها شيء يقال بأنه المذهب. وإن كان بعض الفقهاء والشراح يختارون أن المذهب هو الإسرار وليس الجهر، فيكون في المذهب قولان: قول بالإسرار وقول بالجهر. وابن مفلح يقيد الجهر بحالة التعليم، إذا كان الإنسان يريد أن يعلم غيره فيجهر. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.